السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ النهارده رجعنا بفيديو جديد وتطبيقين جداد عظمة جدا جدا. بس خلونا نبدأ الفيديو كالعادة. متنسوش تصلوا على النبي وتشتركوا في القناة وتشتركوا في زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وتعملوا لايك للفيديو ده. ولا بنخش على الفيديو. هما تطبيقين. أول تطبيق معانا اسمه اللي هو التطبيق CV. تاني تطبيق معانا اللي هو تطبيق تلقائي بيخلي لك انت ترد على المكالمات تلقائي، او تعملها بلوك تلقائي، او مثلا تعملها كنسل تلقائي زي ما هنشوف دلوقتي. اول تطبيق معانا اسمه بقى ايه؟ CV يعني ايه؟ هقول يعني وانت مثلا مقبل على شغل، او عندك شغل، او رايح تقدم في شغل. ممكن مثلا لو راح تقدم في شركة وصاحب الشركة مثلا او كده، او اللي انت بتعمل معاه انترفيو، ممكن يقول لك اديني CV خاص بيك. السي في ده بيبقى فيه صورتك ورقم عنوان ورقم تليفونك وعنوانك واسمك ومؤهلك وشوية تفاصيل عنك، كل التفاصيل بتاعتك. فانت بقى تحتاج ان انت تروح سايبر تقول له اعمل لي CV، وياخد منك الشيء الفلاني وبعدين يطبعه لك وتاخده. انا هعرفك تعمل الحكايه ديت من خلال التليفون فقط. ايوه انت سمعت صح، من خلال التليفون فقط. هنفتح تطبيق ده يا شباب، هتلاقوه موجود على متجر بلاي بالشكل ده كده يا شباب. هيظهر معاك بالشكل ده. كل اللي عليك عشان تضيف CV هتضغط على كرييت. هنا يا شباب بقى بتقدر تحط صورتك من اول خيار. هنضغط على اول خيار يا شباب. هنا تقدر تحط بقى إيه اسمك والعنوان بتاعك والايميل بتاعك ورقم تليفونك، وتحت هنا الصورة بتاعتك. عاوز مش عاوز تضغط ريموف، عاوز تحط صورة تضغط على تشينج وتقدر تغيرها. بعدين نضغط على سيف. بعد ما تضغط على سيف هترجع لورا وتضغط هنا على فيو CV بالشكل ده كده يا شباب. هيظهر معاك مجموعة سيفيهات حلوة جدا. تقدر تختار اي CV منهم تحطه. عندك هنا مثلا تاني خيار، عندك هنا برضو سيفيهات اكتر باشكال اكتر حلوة جدا. لو زودنا هنا شباب وضغطنا مودرن اللي هي الحاجات الجديدة، هنا يا شباب زي ما انتم شايفين شوية سيفيهات حلوة جدا. طيب خلونا نعمل بشكل عام، خلونا نضيف معلوماتنا واحدة واحدة كده بالشكل ده كده. شباب انا خلصت CV بتاعي وبعدين التكت حفظ. هنضغط هنا يا باشا على فيو CV عشان نختار الشكل اللي احنا عاوزينه. وليكن انا عاوز اختار من مودرن، عاوز اختار مثلا وليكن CV ده او الشكل ده. هنضغط عليه اللي هو الشكل 27 ده على ذوقي انا. هنا بقى تقدر تغير في الالوان. هنا ظهر معانا بالشكل ده. لو كبرنا الصورة كده تحت هنا بقى بيتكتب تفاصيل الشغل. يعني انت مثلا هنا اسمي فوق اهوت، الحتة اللي فوق ديت بتاعتك انت وخاصة بمعلوماتك انت. الحتة الفاضية دي كلها بقى بتتكتب فيها تفاصيل الشغل والشركة اللي انت راح تقدم فيها. تقدر تغير الالوان من هنا كده، الشكل الاحمر، عندك هنا الازرق، عندك هنا الاسمر. تقدر تغير بقى في الالوان زي ما انت عايز. لو مثلا مش عاوز مثلا تطبع الصورة تضغط هنا على علامة الطبعة اللي على الشمال بالشكل ده كده يا شباب. هتظهر معانا بشكل حدد الورق اللي انت عاوز تطبعه. عاوز تطبع منها كام ورقة بس. دي في الحالة دي بقى بتروح لسايبر وبتركب وصلة كده معينة، او بيدخلها لك على الكمبيوتر على طول او اللابتوب ويطبعها لك على طول. تقدر ان انت تطبعها او تعملها ملف PDF وتوديهوله وتبعتهوله هو يطبعها لك. فبصراحة يا شباب هنا بقى لو ضغطنا تكست تقدر تكتب اي كلمة انت عاوزها. فبصراحة يا شباب تطبيق جميل جدا لو انت مقبل على شغل ومش عاوز تروح سايبر وتلف وتعمل، لا انت ممكن تعمله من تليفونك. تاني تطبيق معانا يا شباب اللي هو ده بيسمح لك ان انت ترد على مكالماتك من غير ما تمسك التليفون. يعني مثلا ايدك مش فاضية بتعمل حاجة، مثلا بتاكل مثلا وجات لك رن عاوز تكنسل، هتضغط كنسل، هتقول بصوتك كلمة كنسل. او عاوز بلوك هتقول بلوك، او عاوز ترد هتقول هلو او هاي زي ما نشوف دلوقتي. هنضغط هنا نيكست كمان ستارت هنا اخر مرة بالشكل ده كده. الشباب هنديله هنا ستارت. هنا باشا بقول لك اديني التطبيق ده اللي هو يكون التطبيق الاساسي بتاعك بتاع المكالمات بالشكل ده كده. شو نضغط هنا على السماح والسماح كمان مرة واخر مرة. هيظهر معانا بالشكل ده كده. مجرد ما نضغط على هنا على اوكي. هنا بقى يا شباب انسر هنا بقى يا شباب اللي انت مثلا لو عاوز ترد على المكالمة تضغط هنا كده وتسجل كلمة انت عاوزها، هلو هاي، كلمة انت اللي بتحددها.
تحت هنا بقى شباب لو انت عاوز مثلا تكنسل على مكالمة معينة، تحت هنا السبيكر لو انت عاوز تشغل السبيكر تقدر برضه تقول كلمة سبيكر. لو نزلت تحت خالص هنا بقى شباب عندك كلمة بلوك تقدر تحظر اي رقم عندك. لو ضغطنا هنا كده يا شباب هيجيب لك الارقام اللي عندك كلها، عاوز تنشئ اختصار عشان توصل له بسرعة، بس احنا مش هننشئ اختصار. لو ضغطنا هنا كده يا شباب، هنا كده يا شباب بالشكل ده بيجيب لك هنا الآلة الحاسبة، يعني جواه آلة حاسبة كمان. يعني بصم 5 في 5 بيساوي 25، جاب لك برضو آلة حاسبة او بينطقها لك كمان. يعني مثلا 5، يعني مثلا بصوا يا شباب بينطق لك يا شباب، بينطق لكم الكلام، فانتوا عاوزين اكتر من كده. ولو انت بقى عاوز تمسح حاجة معينة تضغط على علامة السي اختصار لكلمة كان. مثلا يا شباب عاوز نكتب رقم معين مثلا ونخليها تقرأه لنا بالشكل ده كده، نضغط مثلا ناقص 6 يساوي 9,999,993. فهمتوا يا شباب؟ يعني بتنطق لكم الكلام كمان. عاوز اعلق لكم الصوت بس عشان تبقوا عارفين ميزة حلوة في التطبيق برضو يا شباب والله. يعني انت ممكن تكتب رقم كبير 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 جدا كده، رقم كبير جدا بالشكل ده، تضغط هنا مثلا ناقص 6 وبعدين تضغط يساوي، هتلاقيه بيتنطق، الناتج بيتنطق بالشكل ده 77,777,889,889,593. بالشكل ده كده شباب. كلام كتير جدا اصلا انا مش فاهمه، يعني جاب لك من اول التريليون وبعدين المليار وبعدين المليون. طب كويس، عرفنا ميزة، عرفنا ان بعد المليون بيجي المليار وبعد المليار بيجي التريليون. عرفنا تاني خيار من هنا كده يا شباب انك تقدر تختار خلفيات للمتصل بتاعك. فبصراحة يا شباب هنا بقى بتقدر تختار اي خلفية انت عاوزها. لو ضغطنا هنا يا شباب على السيتنج هتلاقي هنا عندك بقى فلاش ليد ديت او ليد فلاش ديت، لو حد اتصل بيك التليفون هينور الفلاش بتاعه. فبصراحة يا شباب تطبيق اكتر من رائع يا شباب. هنا بقى عندك اعدادات كتير تقدر تغير فيها على ذوقك انت وعلى حسب راحتك انت. فبس كده يا شباب، ده كان الفيديو وبس كده. اشوفكم في الفيديو الجاي، ما تنسوش اللايك والشير، والسلام عليكم. I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement.